انا مش شايف في اللي انت حكيته ده اي مشكله. ازاي بس يا استاذ؟ انا بقول لك مش عارف اصارحها. صدقني يا زيكا، صح؟ زيكا. بص، في الحب بقى خدها قاعده، طالما الاحساس طالع من القلب لازم هيوصل للقلب من غير كلام. صدقني هي حاسه بيك. بجد؟ اه طبعا بجد. وبعدين انت مالك في شغلتك كده متضايق وحاسس ان انت بتعمل حاجه غلط؟ انت مش شغال قتال قتله لا سمح الله، انت راجل بتاكل لقمتك بعرق جبينك. وبعدين هي لو ما عجبتهاش شغلتك دي يبقى ما تلزمكش. ربنا يطمن قلبك يا استاذ مصطفى. بقول لك ايه، انت مش قلت لي انك جبت جيتار وصوتك حلو وبتغني؟ هي دي بقى تاني مشكله انا عايز حضرتك فيها. اظن يعني ده ملعبك. طبعا. حضرتك شايف يعني واحد زي ينفع يعني يعزف جيتار ويغني؟ زيك ازاي يعني؟ واحد زي يعني زبال. ومالك بتقولها وانت مكسوف كده؟ اقول لك على سر. ايه؟ عارف قبل ما اغني كنت بشتغل ايه؟ ايه؟ كنت بشتغل فران. فران؟ ازاي؟ مصطفى قمر يبقى فران؟ يا عم وطي صوتك. فران ازاي؟ هو في فران يعني خضره؟ اكيد فرن عيش فينو. لا، فرن بلدي، وكنا بنبيع بتاو كمان. بتاو؟ اه، وبنسقي بيه في الشاي كده. شاي؟ اه، ولما الدنيا بشبشت بقى اشتغلت ببيع سوداني. مش انت اغني في الشارع اقول يا سوداني لوز يا محمص بنار الفرن يا طيام، اعمل زيي بقى. ايه اللي حضرتك بتقوله ده؟ انت عايز امشي في الشارع اقعد اقول يا زباله لو ده الناس تديني بالجزمه؟ مش قصدي، انا قصدي امشي ورا حلمك عشان تحققه. طب بقول لحضرتك ايه؟ حضرتك يعني مطرب كبير وبتعمل حفلات كتير، انا عايز اطلع مع حضرتك يعني واعمل تواليتو. ايه؟ تواليتو ده في الحمام، اسمه دويتو ديو. ايوه انا عايز اعمل تيو. طيب سمعني صوتك الاول. اغني يعني؟ اه غني. طب انا يعني هغني لحضرتك حاجه يعني تبرز امكانيات صوتي. ماشي. بس هاجي اقعد جنب حضرتك عشان تسمعني كويس. لا لا لا، خليك من عندك عشان الريح، عشان اشوفك. انا اشوفك عشان كويس. تبقى شايفني. ايوه ايوه. ايوه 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 اوه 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 الليلة دوب لازم نرضى بالمكتوب اللي دم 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 دم. استاذ مصطفى، يا استاذ مصطفى. اه كفايه، بقول لك كفايه كفايه، انت مش هتكويني. كفايه يا حبيبي، انا خدت بنيات في بطني من كترها، حاسس ان سرتي بقت في ظهري. انت متأكد يعني ان انت كنت رايح تمثل مش تتلطش؟ شكلهم مدينك دور هزق قوي بصراحة. اخرس يا حمار، تفهم انت ايه في السيما يا ابني؟ ده انا كنت محور الاحداث. لعلمك هم كانوا هيجيبوا لي دوبلير اللي هو بيتضرب مكاني ده، بس انا قلت ابدا، انا لازم اعمل مشاهدي كلها بنفسي، ده الممثل الحقيقي. انت ما شفتش جيت لي في الاكتع ملك السيف؟ انت بمنظرك ده كده تعمل لاكتع،